السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير واحوالكم ديما بخير ان شاء الله يا ربي. اليوم غتكون واحد الجوله في الطبقه العلويه اللي فيها لا تيراس وكليسه والكوزينه وبيت الخزين، تحت طلب المتتبعات اللي قالوا لي ديري لنا جوله في الكوزينه بعد الاصلاح. هاد الجوله غتكون بعد الاصلاحات اللي درت وقبل التغيير، لان باقي يكون شي تغييرات ان شاء الله كثيره، خصوصا في الكليسه والكوزينه ان شاء الله. المهم خليكم مع الفيديو، واللي غيشوف الفيديو لاول مره يضغط على الاشتراك بالاحمر باش يوصلوا الجديد. هذه هي الطبقه العلويه اللي فيها لاطيراس وكوزينه اللي يلا فتحتها الكليسه، وهنا فين كنقضي اغلب الاوقات، يعني هنا فين كنطيب، هنا فين كنقضي نهاري. كيعجبني انا شي بلاصه تكون مفوجه وتكون مفتوحه. وهاد الكليسه، هاد الفراش ديال الكليسه غادي نبدلو ان شاء الله. غندير شي حاجه روميه وشي حاجه اللي فاتحه، وصالامونجي حتى هي نحيدها من هنا ان شاء الله. المهم غيكون واحد التغيير كبير هنا ان شاء الله. الميده هذه ماشي بلاصتها هنا، حيت الميده اللي كانت هنا هبطتها في الدار تحت كيدوز فيها ولدي الكبير السويع. هذه غير دايره، مبغيتش نخلي بلاصه خاويه وصافي. وبالنسبه للصالمونجي حتى هي غنحيدها من هنا، غنشوف شي حاجه. المهم هذا الفراش كامل غادي يتبدل، الزربيه وكلشي غادي يتبدل ان شاء الله. بالنسبه للطراس راه كنت وريتو لكم ديك النهار ونال اعجابكم كاملين، وهذا الشيء فرحني بزاف. وبالنسبه كما قلت لكم صالمونجي غادي نحيدها. بزاف متتبع قال لي حيدها، ان شاء الله غادي نحيدها. وانا دايره التلفازه، دايره المهم هاد الجلسه غير روميه وصافي. وبالنسبه للمتتبعات اللي كيقولوا لي السقف واش ما كيدخلش لك الشتا، غيكونوا المتتبعات جداد شحال هذه قلت لكم هذه الضاله. وبالنسبه هذا راه قبص ومصبوغ بهذا الشكل اللي دايره انا بحال شكل لوح، وهذا راه غير ضاله ماشي لوح. وعلاش قلت لكم انا بدل الفراش؟ باش يتماشى الفراش مع الديكور ديال القبص اللي دايره هنا مع الديكور ديال لاطيراس. كما شفتوا الكوزينه فتحت على الكليسه وكنشوف في السطح يعني، وكنشوف حتى على برا، يعني يقدر يبان ليا حتى برا لان معلين السور ديال السطح مفوجه الدنيا، وكنشقاو براحتي وكنفتح لي النفس على الخدمه. كما شفتوا الكوزينه باقي عندي بلا بلاكارات، حيت النجار عطل ليا بزاف بلاكارات، كل ساعه كندوي ليه وباقي ما جابهمش ليا. ان شاء الله سيركب ليا بلاكارات ونوريهم لكم. حتى دوك الشومبرات ديال البيت خزين راه باقي ما دارهمش ليا. وبالنسبه للثلاجه راه كنت حولتها، نقصت من ديك الرخامه وحولتها تماك، جات مزيانه. كانت مخبيه شويه وما كتجينيش هي هذيك في الحله ديالها. كما كتشوفوا الشومبرات ديال بيت خزين راه باقي ما تركبوش. بالنسبه لهاد الطبله هذه راه نقصت لها الكراسه ديالها باش ما تجيش ما تكرفش هي الكوزينه. خليت غير جوج كراسه، هاد الطبله غير بحال كلا بغيت نقي شي حاجه ولا كنشق عليها. وحتى الدراري الا كانوا زربانين وبغا يدخلوا مدرسه دغيا كنسربي فيها دغيا كتجيني قريبه. المتتبعات الجداد غنخليكم الروابط ديال الفيديوهات الاولين باش تشوفوا الكوزينه كي كانوا في الاول. كانت بالباب، يعني ما كانتش بحال هكا مفتوحه. وبالنسبه لهذاك الكويزين غتجي تحت منه المجوره، ديك البلاصه كتبان لكم اللوح الابيض غيجي المجوره تماك، والاخر كاع غيجيو البيبان. بالنسبه لماكينه المواعن وماكينه الصابون غتجي الديكور فوق منه ديال اللوح، هادشي ما درتش الرخامه من الفوق باش ما تجيش الرخامه شي طالع شي نازل، ودرت هذيك الرخامه تحت منهم باش ما يمشيش هي تحت منهم الماء. وبالنسبه لهذاك الرخام اللي درتها تحت منهم عندي الوزنه خايبه كما قلت لكم وكيمشي ليا الماء تم. ولا موزيك حتى ندير جي ريفلكس ان شاء الله. هذا هو القبص درت تماك لي سبوت كانوا اصلا دايما مديورين. وبالنسبه لهذا الفايونس طق زوين، كيبان زوين في المنظر ديالو سامبل ما يطلعش في الراس. وانا دايره المواعن اللي غنخدم يوميا، يعني نطلع غير المواعن اللي كنخدم فيهم، اما الشيء الاخر كلشي في الكوزينه تحت. المهم هذه الكوزينه فاش جات مفتوحه على الكليسه جات مفوجه، وانا بالنسبه ارتحيت فيها بزاف. دابا نوريكم بيت الخزين اللي مهم عندي بزاف. هو بيت الخزين اللي كنحط فيه بزاف حوايج باش كتبقى ليا كوزينه خاويه ونقيه ودغيا كتجمع عليا. كندير اي حاجه هنا اللي ما كنحتاجهاش ديما كنحطها هنا، بحال التمويل، بحال هذاك الشيء ديال الطنجره، الطواجن. العجانه تاهي دايراها هنا باش ما كنخدمها كنسد عليها ما كتعطيني لا صداع لا والو. هاد البلاكارات اللي كاينين تحت يلا درتهم، راه كنت شاركت معكم ديك النهار. فوق ديال هذوك لي باسكيت تا هما جامعه فيهم لي جويل كتوبه بزاف حوايج. هنا دايره الفران كل شيء، اي حاجه اللي ما كنستعملهاش ديما حاطاها هنا. باقا ان شاء الله داك الجاج نبدلو، حيت مول الالومنيوم جايه صافي غنبدلو ليك.
ما قلبت على هاد الزواقه ديال هذاك وما لقيتوش. وهنا دايره داكشي كاع ديال التنظيف، بانيوات، سطولات، او اريال، اي حاجه كتعلق بالتنظيف حطاها في الجهه الاخرى. وهادو لي كوان اللي كانوا عندي في الفراش الاولي، رجعتوا الفيديوهات الاولين غتلقى واحد الكوان كنت حاطاه في الفراش في الكليسه. هادو دايره فيهم مانطات نافعين حتى هما، واحد الماكينه ديال الصابون هذيك اللي كتعصر بيدك حتى هي حاطاه هنا. المهم بيت الخزين جماليه بزاف، مهم يكون في الدار. ومازال نقصت بلا والي ملي كانوا معلمين وداكشي من وراها. شحال نقصت ما نقولش لكم، نقصت من الكوزينه، نقصت من الكليسه، نقصت من بالخزين، تقريبا بحال قد هادشي اللي عندي في الدار نقصته. بغيت نشارك معكم بصح كي كان في 2018 فاش يلا بديت القناه، وكان عاجبكم هو اللي اثار انتباه ديالكم في القناه ديالي. وسبحان الله العظيم تبدل 180 درجه. كانوا محيوقات صغيورين، لي بلونط صغيورين، كاين اللي صدق كاين اللي ما صدقش، وكاين اللي دابا تبارك الله راه ولات شجره. المهم كما كان السطح في 2018 هاد الساعه يلا بديت القناه، كنت شاركت معكم هاد السطح هكا، وكنت نزلته بواحد الفيديو وانا رجع ليه وقلت نشاركه معكم باش كترجعي لشي فيديو بحال هكذا وكتشوفي يعني الفرق وكتشوفي سوفونير مع شي حوايج. هادشي باش مزيان اليوتيوب كيصور لك شي حوايج كانوا بكري وكيفاش ولاو دابا. ودابا كيولى السطح تبدل 180 درجه، يعني بحال تقولي ماشي هذا هو السطح اللي كان وريتكم في 2018. بالنسبه للمتتبعات اللي قالوا لي شارجيتي السطح بزاف وعمرتيه وهذا، ما شارجي السطح بالعكس. الديكور ديال لاطيراس هو هذا، انا نوريكم التصاور في اخر فيديو تشوفوهم، لان لاطيراس راه الديكور ديالو ماشي هو الديكور ديال الدار داخل. بالعكس السطح خاصو لاطيراس ولا بالكون خاصو يكون مشارجي شي شويه باش كتحسي بواحد المتعه مع ديك الخضوره ومع الديكورات ومع بزاف حوايج. وهادوك ديال الشمع ولا الفانوسات ضروري خاصني نديرهم، لان باش ما كانش عندي الشمع في الليل كنستمتع بالاضاءه ديالهم. بالنسبه للوح اللي سولتوني عليه قلت واش حتى هو كيدخل الشتا واش دايره باش كتحافظي على داك اللوح. ضروري ملي درتو اللوح في لاطيراس معرض على الشمس وعلى الشتا ضروري خصك ديري فوق منه الزفت، لان الزفت هو اللي كيحميه من الشتا ومن الشمس باش ما تدخلش ليه. ضروري منه. وبالنسبه للديكورات الخطا اللي كدرت واحد النهار، هذوك الفانوسات هو اللي كتزيدتهم هنا الوسط، هذاك هو الخطا اللي درت. دابا زيدتهم من لهيه باش ما يجوش على الطريق. وكنتقبل النصائح ديالكم، كنتقبل الانتقادات، كل واحد وفاش كيرتاح. المهم انا جاني ما مشارجيش، هذا هو الديكور اللي عجبني انا والله اعلم. بالنسبه لي انا ارتحيت فيه بزاف بزاف، وما تصوروش شحال هذا السطح نافعني. ملي كنجلس فيه كنحس بواحد النفسيه زوينه. الله يعطيكم بحال حسن من هذا السطح، ماشي بحال حسن منه ان شاء الله، لان الخضوره مهمه في حياتنا، لعينينا، لراحتنا النفسيه مهمه بزاف. واحد قليل الوعي وقليل الرحمه تعدى على واحد الشجيرات اللي كنت مزينه بهم قدام الباب ديال الدار، جا حيدهم بالعنف وتعدى عليهم، ماتوا. حاولت نعتقهم ما تعتقوش، غادي يحاسبوه اليوم قيامه. وكاميرا ديال باب الدار راه صوروا كلشي، وباقي عندي الفيديوهات ما بغيتش نشرهم. قلت الا تكرر هذا الشيء غادي نحط هذوك الفيديوهات ما نحطهمش في اليوتيوب، نوسخ بهم القناه ديالي. كتعرفوا القناه ديالي ما كنحطش فيها المشاكل، ما كنحط فيها هذاك الشيء، كنحط فيها غير هذاك الشيء النقي. قلت غنحط في التيك توك، في انستغرام، في الفيس. المهم الا حاول يدير لي يتعدى لي على هذوك الشجيرات مره اخرى ولا يتعدى على شي حاجه قدام الباب، غادي نحط الفيديوهات اللي مصوراهم اللي باقا محافظه عليهم لحد الان. وهادشي كامل غير حسد، وباش تعرفوا راه ماشي من الجيران، بالعكس انا علاقتي بجيراني زوينه بزاف، وكل واحد كيبغي الخير للاخر. وكنقول حسبي الله ونعم الوكيل فيه. لقاني بنت الناس ما بغيش نفضحو، واخا كما قلت لكم موجوبين مزيان في الفيديوهات، ولكن الا تكرر هذا الشيء ذنبو على راسو. والحمد لله الله عوضني يعني بهاد السطاح وبهاد لي بلونط الحمد لله. مهم كنت نحس براسي راه بحال عايشه في اجمل فيلا، واخا الدار في حي شعبي ولكن كنحس بحال راسي في فيلا. الحمد لله كنشكر الله في الصباح وعشيه وحق الله العظيم. غنشارك معكم بعض لقطات والصور ديال لي بالكون لي تيراس باش تشوفوهم كيفاش كيديروا اليوم. يعني كاين واحد شويه الشارج في الكنابي، في الارض، في السقف، كيديروا حتى لي بلونط في السقف، في الاضاءه. يعني كيكثروا هذاك الشيء ماشي مشكل، لان
كما قلت لكم الديكور ديال لي تيراس راه ماشي بحال الديكور ديال الدار داخل. نخليكم مع بعض الصور وغتشوفوا ان شاء الله. نتمنى الفيديو ينال اعجابكم والتصاور حتى هما ينالوا اعجابكم. بالنسبه للتعاليق ما عرفتش شنو السبب اللي تحذفوا لي في اغلب الفيديوهات، ما عرفتش. مناش مهم نقدر نكون درت شي مخالفه ولا شي حاجه حيدوها لي في القناه. وما نحاول نرجعهم. كنتمنى ان شاء الله الفيديو نال اعجابكم، وبسلامه عليكم في فيديو اخر ان شاء الله.